الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. उन्हें याद कर रहा हूँ मैं अदब से सर झुकाए उन्हें याद कर रहा हूँ
مجھے ڈھونڈ کوئی جب بھی در مصطفیٰ پہ پائے، مجھے ڈھونڈ کوئی جب بھی در مصطفیٰ پہ پائے، جو سراپ بن کے رحمت میری زندگی پہ چھائے، انہیں یاد کر رہا